المفروض انه يوم مميز. الحمد لله هبت. love you I love you. تعامل معايا وقت انا مفيهاش وصلنا. هاي جايز، معاكم أمنية اللي منطقيا من الحاضر. اوضح لكم كام حاجة قبل ما يبتدي الفلوج ده. يا جماعة الحاجة اللي حصلت في فلوج النهاردة مميزة. انا عارفة كل فيديو بقول مميز مش عارفة ايه بتاع. اولا قبل ما اقول لكم مميزة ليه، الفلوج ده اتصور شهر 12، اتأخرت في تنزيله انا عارفة لأسباب كتير هبقى اقولها لكم في نص الفيديو. ثانيا الحاجة اللي حصلت دي يا جماعة كانت حلم ليا من وانا صغيرة. طيب وابتديت اكتبها في لستة اهدافي من 2019 وموجودة في اللستة لحد دلوقتي عندي، وما كنتش اعرف انها قريبة قوي كده هتتحقق. يعني انا مؤمنة انها هتتحقق وعارفة انها هتتحقق باذن الله، بس ما كنتش اعرف انها قريبة قوي كده او انها هتحصل قريب قوي كده. انا ما كنتش مصدقه نفسي صراحة يومها، ولحد دلوقتي اصلا مش مصدقه نفسي ومبسوطة وانا بمنتج الفيديو. انا عمالة ابتسامة هتشق وشي. طيب الفيديو ده يعني لي كتير، الفلوج ده يعني لي كتير، كل حاجة حصلت اليوم ده تعني لي كتير. حاجة كمان تعذروا أمنية، الماضي كانت شوية متوترة وخايفة في نفس الوقت. يومها كان عندي امتحان الصبح، فانا متوترة على خايفة على زعلانة من الامتحان على تجربة جديدة وبتاع. لو شفتيني ما ببصش للكاميرا كتير ما بتكلمش كتير، فانا كنت كده اهو. حاولت ان انا باين ان انا كول، واتوقع ان انا نجحت ان انا باين ان انا كول. والله اسيبكم مع الفلوج. What's poppin'? Hallelujah, it's أمنية and guess what? I am back again guys. انا ببدأ الفلوج ده وانا مستعجلة. النهاردة التلات 17 ديسمبر 17/12/2024. النهاردة هيكون المفروض انه يوم مميز. في حاجتين، واحدة حلوة وواحدة وحشة هتحصل. الوحشة ان انا عندي امتحان نهائي عملي النهاردة الساعة 9. جاهزة يعني منها للامتحان طبعا هروح امتحن واجري، ومنها الحاجة التانية الحلوة المفروض هتحصل انه انا جاتلي دعوة من يوتيوب عشان احضر ايفنت اليوم. يس انتوا سمعتوا صح. حرفيا هبلة والله، بس هبلة. مش عارفة لو فاكرين الفلوج اللي انا صورته او كلمتكم فيه عن اني شاركت في برنامج يوتيوب كانوا عاملينه اسمه انا بطلة. تقريبا بسبب مشاركتي فيه جاتلي دعوة مخصوص. حرفيا ما صدقتش نفسي جايز، كنت حرفيا بتنطط من الفرحه اوكي ودمعت اوكي ريلي بجد مش مبالغه بجد. انا ما صورتش ردة فعلي ساعتها عشان حرفيا انا كنت راجعه من الجامعه وتعبانه والدنيا كانت شويه بايظه عليا اوكي. انا كل مره برجع متنكده عشان مش فاهمه حاجه. لما جالي النوتيفيكيشن على الايميل بجد ما صدقتش، وكان بس مطلوب مني ان انا ااكد الحضور واكدته. ان شاء الله النهارده هنروح بعد الامتحان. الحمد لله انه نعم في امتحان النهارده بس ونهائي عملي، ركزوا عليها، بس امتحان مش في نفس الوقت بتاع الايفنت. كنت قايله لكم امبارح على انستجرام ان انا همتحن بعدين هروح مشوار، واكدت على كلمه مشوار دي. هو ده المشوار. see the outfit is outfitting. يعني حاسه ده حلو قوي. انا اصلا المفروض اطلع 6 بالظبط، اطلع بدري عشان المواصلات جديا. يعني عشان امبارح بجد انا كنت طالعه متاخر والمواصلات ما كانتش احسن حاجه. امبارح برضو كان عندي امتحان عملي نهائي وحسبي الله ونعم الوكيل. anyway ايفنت يوتيوب اهم. صراحه مش عارفه الايفنت هيكون عامل ازاي، بس ان شاء الله يعني طالما يوتيوب اكيد حاجه فخمه ان شاء الله. see you guys الساعة 6 اعتقد كانت 12 دقيقة من شوية، تلاقي 13 دلوقتي من ساعة. anyway بدري قوي انا عارفة، واجتهاد ومش عارفة ايه. مش اجتهاد ولا حاجة. يا رب اعدي بجد. الجو برد. Hello everybody.
انا لسه طالعه من الامتحان من شويتين. الحمد لله هبت، يعني شويه هبد صح وشويه هبد غلط وشويه هبد صح وشويه هبد غلط، يعني نصه غلط. بس الحمد لله اهو حليت، كتبت حاجه. حاليا انا في الطريق، للايفنت. وبصراحه بعيد قوي، بعيد جدا عن جامعتي. طبعا مش هخلي شعري كده بس مش دلوقتي. اخويا موديني. عمال بيشاور لي بيقول لي قولي ان انا معاكي، قولي ان انا معاكي. عندي محاضرات النهارده بالمناسبه. جماعه ما تقلدونيش، جماعه انا باد ستودنت، فما تقلدونيش في اي حاجه بجد. كان عندي محاضرات، في منها اتلغى وفي منها لسه يعني ما اتلغاش، بس انا مش هحضرهم anyway عشان هم يعتبروا اخر محاضرات، وفي الغالب هيكونوا مراجعه وكده. وانا مش بتلاحظ قوي. انا عمري ما غبتش الترم ده خالص غير مره يمكن، واتبهدلت بعدين حرمت وبطلت اغيب، فيمكن دي تاني مره اغيب فيها الترم ده. I don't know. المهم لما كنت انا بطلة كنا في جروبات، فاكتشفت ان في الجروب في ناس بعتوا ان هم هيروحوا، وفي واحده دخلت كلمتني، يعني excited ان انا في حد هقابله يعني هناك. already كلمتها وان شاء الله ممكن اقابلها. so excited. ياي، حاسه already ان انا اتكلمت كتير. اما نوصل هصور لكم الطريق وما نوصل، ويعني يا رب نوصل على الوقت. اوكي يو جايز، سلسلة توقفنا قليلا عند المنزل. يا زاوية التصوير دي جامدة، حاسة اني يوتيوبر. بتفكرني بنور ستارز لما كانت بتصور فلوجز زمان، بحسها كانت بتثبت الكاميرا كده. I don't know guys. باكل بسكوت باي ذا واي، البسكوت المفضل، واعتقد انا يعني بحثت واعتقد انه مش مقاطعة. يا رب يطلع مش مقاطعة. اوكي، عشان بقالي فترة باكله. ده بالشوفان والدارك تشوكلت. في بسكوت عادي بيكون، مش عايزه الناس تبان، بيكون بسكوت عادي مش شرط يكون شوفان زي كده. I'm so excited بجد، يعني متحمسه بجد، يعني بجد يا رب الايفنت ده يساعدني. هاي جايز، مش باين من الشمس. وصلنا المكان حلو قوي. ويت هصوره لكم. اوكي جايز، اعرفكم، دي لبنى كانت معايا في انا بطلة. she's so cute بجد. كانت من اكتر الناس اللي بتتفاعل بجد، يعني عسل قوي بجد. I love you. Oh my god, you guys. Hey guys. انا دخلت، انا اوريدي شايله توت باج، اعطوني توت باج تانية. وبصوا كتبت اسمي ازاي من التوتر جايز.
انا برتعش عارفين بجد social anxiety. يا انا بطلع it's really pretty so cute. يا جايز لسه هدخل شويه جوه. للاسف انا اكتشفت متاخر انه الايفنت البنات بس، فمرضوش يدخلوا اخويا معايا. اوكي هصور لكم جوه اكتر. مش حاطه المايك علشان فعليا لخمني بجد. الستاند بتاع المايك اصلا مكسور من فتره، ف حطيت التوت باج بتاعتي جوه التوت باج بتاعتي عشان برضه لخمتني. عطوني بيه وانا داخله. عماله بحاول اصور لكم بجد، يعني بحاول. اوه ماي جاد الاحراج ده. اهلا بيكم في اول كريتور كولكتيف او ملتقى الاسبوعين المخصص لبرنامج بطلة من يوتيوب. احنا مبسوطين جدا ان انتم معانا النهارده ومجهزين جدول اعمال مميز ان شاء الله يعجبكم. ابدا باني اقول احنا مدركين ان في كتير مننا متاثرين بالاحداث اللي بتحصل في المنطقه. لحظه شفت الاحداث مع اللحظه طلعت ظبطوها ازاي؟ متاثرين سواء منكم او من الفريق بتاعنا بتاع يوتيوب او كل المسؤولين معانا المجتمع بشكل عام. كلنا معاكم في الاوقات الصعبه دي وفي ظل صعوبات وتحديات. أظهر مجتمع اليوتيوب تعاطفا ودعما باستثناء البعض، وده منكم البعض أكيد أنتم عشتوها. نخش بقى في الحاجات اللي احنا هنعملها النهارده. النهارده الهدف هو إن احنا نقدر وجودكم والقصص اللي بتجمعنا. عارفين المثل المكان بناسه بتاعنا صح؟ من غيركم ما كانش هيبقى فيه كل القصص اللي احنا هنتكلم عليها النهارده. يبقى في اصلا يوتيوب، لان من غيركم مفيش منصه. فانتوا قلب الموضوع واحنا مبسوطين جدا ان انتوا بتشاركونا النهارده. بجد المجهود اللي انتوا حطيتوه في برنامج بطلة واستخدام المهارات والادوات اللي اتعلمتوها على البرنامج موجود. لو في اي اسئله عايزين تسالوني انا قاعد معاكم النهارده، فسالوني اللي انتوا عايزينه. لو سالتوني اي سؤال فني هبعتكم تاني على الخطيب، يعني تسالوني اي حاجه. سألوني اللي انتوا عايزينه وان شاء الله اقدر ان انا اساعدكم واجاوب على اسئلتكم. بكل الحضور سعيده جدا بوجودكم النهارده. حاسه ان الموضوع يشرف كده، وحابه اعرفكم بنفسي لاي حد مش عارفني. انا مديره شركات يوتيوب الاستراتيجيه للشرق الاوسط. البرنامج حقق نجاح هايل، واحنا دلوقتي بنبلان لبرنامج السنه الجايه. عايزه كده كبدايه اقول لكم ان انا متحمسه جدا بوجود المنتورز معانا اللي هم كانوا بيدوكوا السيشنز وبيساعدوكم في الورك شوبس. وهديكم كده بريف على الاجنده النهارده سريعا. احنا هتلاقوا زي ما انتم شايفين في مكان للحنه، في مكان للكاليجرافي اللي هو الخط العربي، في مكان للفلور ورك شوبس، في 360 كاميرا عشان ناخد صور مع بعض، وموزايك ورك شوبس. كل الحاجات دي موجوده. فهيبقى يوم جميل، هيبقى يوم كده اكسايتنج. عايزه اسمع كده الحماس. فين الحماس؟ واحدة واحدة كده. نهلة بليز. نهلة اتفضلي.
عربي؟ عربي بنت. آياتي. نور ستارز. بنتي هي بيحبوه جدا. على طول ايه اكتر اكله بتديكي احساس كده بالراحه او بتحبيها قوي؟ اكتر اكله يعني كشري. محشي يا جماعه. طيب يا جماعه هي ضحت وجت النهارده وطلع في حاجه احنا حبينا نعملها كده حاجه بسيطه كده. نبدا بقى الاسئله. ايه اهم نصيحه ممكن تقدميها لبنت او ست ناويه تبدا قناتها على اولا مرحبا بكم حبايبي، ميرسي جدا جدا على الاستقبال وعلى الحفاوه، بحبكم كلكم. لاي حد عايز يبدا، ودي اكتسبتها من الخبره او مع مرور الوقت، انك اولا عارفه انت عايزه تعملي ايه، هدف، محدده هدفك، بتسعي علشان توصلي له، تخلصي نيتك لله اولا، يعني بغض النظر عن اي حاجه، لان ايه وعلى نيتكم ايه ترزقون فهترزقون. اجتهدي بقى على انك كل حاجه بتعمليها اللي يشوفها يستفيد بيها. توقعاتك؟ يعني انا كنت مش متوقعه كل النجاح ده، ايه اللحظه دي بالظبط؟ في واحدة عمري بحبها في حياتي، في براند وانا صغيرة بحبها جدا وبحوش من مصاريفي كتير قوي ممكن لشهور علشان اجيب برودكت واحد، يعني كنت عاشقة ليها. ومش هنسى اليوم اللي فجأة لقيت ايميل مبعوث لي من البراند دي حابين ان انا اشتغل معاهم واجرب البرودكت بتاعتهم واقول رايي في البرودكت بتاعتهم المختلف. هنا انا حسيت ان هو بجد، حتى جوزي قال لي انا اليوم ده شفت لمعه في عينيكي ما شفتهاش في وقت تاني. انا فعلا اللي هو انا هنا انا وصلت بجد. عايزه اقول لكم احلموا قوي. اللي انتم متخيلين دلوقتي هو قد ايه بعيد، هو في يوم من الايام ده هيبقى الواقع اللي انتم عايشين فيه. وتتبسطوا كل وقت في الرحله دي عشان لما توصلوا ساعتها تحسوا اللي هو انا فخور. ايه اكتر نصيحه تحسي انها مفيده ليها وتنصحيهم بيها؟ اولا هم مش محتاجين نصيحه، شايفه هم وشهم بيطلع ازاي. ابدأي من غير ما تفكري شكلك هيطلع عامل ازاي، يعني ما تفكريش ان انا عايزه احسن مايك احسن كاميرا. انا اول ما بدات كنت بسند التليفون بتاعي القديم الوايت ده اللي ما بيطلعش صوره حلوه على كرتون هدايا. بعد كده دلوقتي الدنيا اتطورت، فما تفكريش في البدايه على قد ما تفكري انت ممكن تعملي ايه بعد كده. تاني اللحظه المثاليه لا، النهارده باي تكون معاكي باي حاجه ما تاخديش وقت في الفكره، اول ما انت تاخدي وقت هيكون غيرك بدا ينفذها وبقت قديمه. نهله، انت بقالك كتير معانا في فتره صح؟ انت قابلتي كريترز كتير، قابلتي بنات كتير، حضرتي ورك شوبس كتير، حضرتي سيشنز كتيره، خدتي اكسبيرينس كلها من اول لاخر. ايه اكتر جزء قيم بالنسبه لك حسيتي ان هو فرق بقى معاكي في كل الحاجات دي؟ support. لان الناس بتتعرف على بعض في بطاقه كتير قوي. كان عندي فرصه اتعرف على ناس كتير قوي هنا، بيفتح فرص كتير جدا للكولابريشنز، بيفتح فرص كتير جدا لمشاركه افكار مع بعض. انه كلنا بيحصل معانا ده ان احنا بيحصل لنا بيرن اوت او ان احنا بنعطل، مش بيجي لنا الريزلتس اللي احنا عايزينها من الفيديوز كفيوز يعني كل واحد بيبقى له هدف. ايا كان هدفك من القناه ممكن توصلي لمرحله انا مش عارفه اوصل للي انا عايزاه. نشير مع بعض افكار ازاي نعدي ده. احنا بنمر بظروف مختلفه، كل واحد بيقع. انا بدات اليوتيوب من 5 سنين، وعلى مدار اخر 3 سنين في حياتي كل سنه كنت باخد طرق اقوى من الاولانيه. اول مره عملت حادثه واتشوهت وكل جسمي اتكسر. تاني سنه خلى عني كل الناس في حياتي. وثالث سنه شفت والدتي بتعذب بالمرض الحقيقي، ولكن ما وقفتش. يمكن ده صعب بالنسبه لي، يمكن غيري بيقابل حاجه ثانيه. انه القناه عماله تطلع انه at some point it has to stop. يا اما هتبقى stable يا اما ممكن تنزل، وده عادي. ايه اتعلمت ان ده consistency، دي كلمه ياسمين عشان استمري. keep posting، وحش حلو وكواليتي مش عاجباكي، اهم حاجه لائقه مش تندمي عليها بعدين حطيها. اكتر من 20,000 شخص، واللي يعني مع علاقتنا الواسعه مع مصممين المنظمات بتقدم دعم قانوني
تاني حاجه اوكي جايز، انا ما صورتلكمش الاوتفيت. انا بحارب السوشيال انكزايتي، بحاول ما ابصش حواليا عشان you know this is the outfit guys. sorry خلص السبيكينج كان لطيف قوي، حلو قوي. في ناس لابسين اي دي بينك اللي هو انا يعني ناس لابسين اي دي ازرق، فاللي لابسين ازرق طلعوا بره والبينك جوه. اتنقلت على تيبل تانية في اكتيفيتيز دلوقتي. دي اول اكتيفيتي انا لسه موريها لكم. فيرست اكتيفيتي بينك بلو، ويعني لو انا ذكيه كفايه ده اعتقد شعر، وده المفروض انه هنعمل الشكل ده. او ماي جاد اتس كيوت، طلعت صح. الورقه دي كان تحتها القلب ده، سو هنا نفس الرسمه. أمنية من الحاضر is back again. أنا دلوقتي هاخدكم جولة في الحاجات اللي أنا خدتها من يوتيوب، وفي نفس الوقت هشرح لكم الحاجة الأول وأنا بصور عشان تعرفوا بس مدى التوتر كان واصل لإيه. أوكي، في الجزء اللي أنا كنت بصور لكم الفعالية التانية اللي كنا هنبدأها. أوكي، جه واحد وقال لي أمنية كده، أوكي، وقلت له مش عارفة إيه وكده. كنت نزلت التليفون وأنا بصور، لما لقيته ناداني لقيته بيقول لي عايزين نعمل معاكي مقابله او كده، او عندك مانع نعمل معاكي مقابله مش عارفه. قلت له لا مفيش مانع وبتاع وكده. فانا او ماي جاد قلت له بس هصور اللقطه دي وهاجي معاكم. صورت اللقطه ورحت معاهم، عملوا معايا مقابله. طبعا انا ما جاش في بالي، انا يا جماعه كل حاجه كانت ورا بعضها، وساعتها اصلا اخويا طلع بره، ف يعني ما لحقش يكون معايا ويصور ورا الكواليس بتاعه المقابله وكده. و يا جايز اتعمل معايا مقابله. بالي صراحه اسال حد انه يصور ورا كواليس المقابله، بس اقدر اقول لكم الاسئله اللي اتسالت لي، او بعض الاسئله اللي اتسالت لي بتجيبي افكار محتواكي منين او كده. فانا جاوبت الجواب الغريب بصراحه. ببص على اي حاجه بعمل منها محتوى، بحس ان لو بصيت على اي حاجه ممكن اعمل منها محتوى. سؤال تاني، مين صناع المحتوى المفضلين عندك او عايزه تعملي معاهم كولابوريشن او كده؟ انا قلت كلهم مش في بالي حد معين من التوتر. سؤال كمان، مين اليوتيوبر المفضل عندك او مين اكتر حد بتتابعيه؟ انا جاوبت باول اجابه جت في بالي عشان هم كانوا اكتر يوتيوبرز بتابعهم، قلت سعودي ريبورترز، معرفش لو تعرفوهم او لا. في سؤالين تانيين اتوقع بس انا نسيتهم. المهم ان المقابله اتعملت، وبعد ما خلصنا المقابله سالوني يعني عن سني وكده. قلت لهم ساعتها انا كنت 19 سنه، ما اعرفش هم صدقوا ولا لا بصراحه بس انا كنت 19 ساعتها، انا دلوقتي 20. هي المقابله المفروض هتنزل على يوتيوب ارابيا على انستجرام، بس ما نزلتش ما خلص الايفنت اليوم اللي بعده تقريبا بعتولنا الصور اللي صورناها وكده. بصراحه ما بعتوش صور كتير، يعني انا ما ظهرتش غير في صورتين هحطهم لكم. طيب ده كنت طالع يعني المصور مطلعني فيها مزه، طيب تحفه. والتانية انا كنت ورا خالص انا واخويا وكده. طيب بعتتش صور كتير او ما بنتش انا في صور كتير. المقابله برضو ما اتبعتتليش. كان نفسي يا جماعه، انا اللي اخرني برضو عن تنزيل الفيديو ده اني كان نفسي المقابله تنزل عشان اصح لكم عليها هنا وعلى انستجرام، او تتبعت لي على الميل. يعني انا كان عندي امل انه ما نزلتش تتبعت لي على الميل بس هي لا كده ولا كده. فين المقابله يا يوتيوب؟ متوقعتهاش. يعني انا قلت هروح الايفنت وهصور بتاع مش عارفه ايه وهتبسط، كنتش اتوقع حد يقول لي امنيه عايزين نعمل معاكي لقاء. جايز عاده ما بأثر، ان شاء الله المرات الجايه اكتر. يلا شلنا حاجه نصيح عليها للمستقبل. يعني هما ما كانوش يعرفوا هما بيعملوا المقابله معايا ان انا عندي 200 سبسكرايبر بس تلاقيهم عرفوا بعد المقابله.
اني اعمل لكم هول في الحاجات اللي انا خدتها من الايفنت عن التوت باج اللي انتوا شفتوها في بدايه الفيديو. عندهم ناس بترسم بالخط وبتاع الخط العربي. ما رحتش اسال ولا رحت اعمل علشان نيفر مايند. صراحه الرهاب الاجتماعي منعني. وريتها لكم في الفلوج دي اسئله كمان. دي انا اكتشفتها بعد ما مشيت من الايفنت. كان الشنطه فيها ستيكرز يا جايز. حاجه اللي هي اول فعاليه او اول حاجه عملناها اللي هي دي المفروض قلب. اخر حاجه واكتر حاجه مميزه ربنا يكتر من الايفنتات اللي زي كده دي يوتيوب. ثانك يو على الايفنت اللطيف. بس والله هذه كانت امنيه من الحاضر. اسيبكم مع امنيه من الماضي. او ماي جاد يو جايز، يوتيوب اريبيا لسه عاملين معايا زي انترفيو كده كيوت قوي. كملي كده. اوكي. عن كمية العبث اللي حصل بسبب توتري احدثكم بجد يعني. حاليا احنا هنعمل الاكتيفيتي الثانيه اللي هي عباره عن عن كامل فصل شحن. بس هكمل لكم. اعتقد ان احنا المفروض نقطع الورد بطريقه معينه ونحطه. هحاول اصور لكم وانا بعمل. حلو قوي الوانه. طيب عشان الراجل نفس اللون شعري. انا مش احسن كائن بشري يتعامل مع الكائنات الرقيقه دي. الاضاءه هنا جميله قوي. انا عايزه اعيش هنا بجد كده يعني. بزاويه شويه، بزاويه كده يعني. بجد اتبسطت. انا حرفيا كنت طالعه من امتحان مقفوله حرفيا. جيت هنا بجد اتبسطت. انا بعزم الورد. Okay you guys, this is the final result. دي النهاية. هي من ناحية نهاية فهي نهاية الورد فعلا. حاولت اعمل فيونكة هنا بس واضح انها محاولات بائسة. المهم الورد شكله لطيف وجميل. التاسك اللي مش عارف. It's okay. This is word for you guys عشان انتوا مستحمليني لحد دلوقتي. جايز البني ادمه اللطيفه دي حسنت والله. بصي you will record this وهتنزليها عندك وهتفتكري هتعدي اي حد انت كنتي مثلا حاطاه بالنسبه لك، فاهمه؟ و I love your hair by the way. والله جدا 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 amazing person والله. واستمري هتوصلي وهتعدي. اوكي جايز هنهي الفلوج هنا. ممكن ناخد صورة معاكي؟ اكيد. اول حد اتعرفت عليه هنا. انا مبسوطه بجد. كان نفسي انا بجد مبسوطه النهارده عشان اتعرفت على ناس لطيفه قوي. تجربه جديده صراحه. من فتره طويله ما عملتش حاجه زي كده. مبسوطه مش عارفه اقول ايه يعني. اتمنى في المستقبل اكون من الناس اللي طلعوا بيتكلموا. اتمنى يتكرر تاني بصراحه في حاله طبعا لو اتبعت لي دعوه تاني. يوتيوب I love you على فكره. فلوج اتمنى يكون عجبكم. حبيتوه. لو عجبكم don't forget to like share subscribe. روحوا اعملوا لي فولو على الانستجرام مش عاملين لي. انا طالما لو بختفي على اليوتيوب هتلاقوني على الانستجرام. اختفيت على الانستجرام هتلاقوني على اليوتيوب. I love you guys so much. اشوفكم الفيديو الجاي. هللويا. peace out. بطلة ياي على بطلة. انا اسعد ان شاء الله على القناه. see you guys ان شاء الله.